السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الدرس خاص بأولى ثانوي، فرع التريجنومتري، منهج المصري. تمام. كنت عملت فيديو قبل كده عن نفس الدرس اللي هو solving the right angle triangle، ولكن كان مصدر من كتاب آخر يعني. فنشوف المرة دي ده كتاب المدرسة، نسخة كتاب المدرسة عندنا، ونقول ببساطة كده في الباراجراف الأولاني هنا بنقول إن ما معنى عنوان الدرس solving the right angled triangle. معناه إن أنتوا عارفين إن الرايت triangle عنده 3 sides وعنده 3 angles. كلمة solve the triangle general معناها إن أنا أي عنصر من عناصر التريانجل مجهولة إن أنا أجيبها. بمعنى في الرايت triangle أنا عندي 2 angles acute هما الاثنين، فلازم أعرف كل واحدة بكام. عندي 3 سايدز، في مسائل بيبقى الجيفن 2 سايدز وانا اجيب السايد الثالث، ثم اجيب التو انجلز الاكيوت. نفس الكلام في مسائل تانية بيبقى عندي مثلا سايد واحد هو اللي جيفن، تمام، فانا هقدر اجيب السايد الثاني، تمام، والسايد الثالث، ثم اجيب برضو الانجل اللي ناقصه. وده ملخص يعني ايه solving the right triangle. طيب بعد كده نشوف عندنا solving the right triangle. نشوف example number 1. في الاكزامبل الاول هنا بيقول solve the triangle ABC right angled at B in which AB equals 39 سنتيمتر و BC equals 62 سنتيمتر. طيب الخلاصه ان انا عندي right triangle عند الانجل بي. انا هرسم الرايت تريانجل مش فارقه معايا المقاييس، تمام، انا برسمه كده رسمه سكتش كده ليا، ونحط الحروف. بس اهم حاجه اللي عندي ان هو رايت ات بي، يبقى الانجل الرايت اللي هي انجل بي. ونحط ايه في اي حته، مثلا فوق وسي تحت او العكس مش فارقه. in which A B 39 اروح حاطط عندها 39، B C 62. طيب نشوف هنا يعني ايه اعمل سولف للتريانجل قال لي يعني انا عندي كده 3 حاجات مش معروفين. اولا السايد الثالث الاي سي اللي هو الهايبوتنيوس، والتو اكيوت انجلز اللي هم A وسي. فبقى كده سولف ذا تريانجل يعني اعرف الثلاثه دول بكام. طيب نبتدي ونقول عشان اجيب اي انجل من الاثنين الاكيوت لازم هستخدم واحده من الترجنومتريك فانكشنز، الساين او الكوساين او التان. في السؤال انا لو قلت مثلا انا عايز انجل سي، وليكن انجل سي اللي هي الانجل فانا الجيفن بالنسبه لي في السؤال اللي قصادها ده اسمه اوبوزيت او اوبوزيت، اللي جنبيها اسمه ادجيسنت، تمام. فاللي بيربط اوبوزيت بادجيسنت هي التانجنت او اللي هي التان. فانا هقول ان تان الانجل لو فاكرين كانت عباره عن الاوبوزيت اوفر الادجيسنت. الاوبوزيت اللي في وشها الادجيسنت اللي جنبيها، يبقى هكتب تان سي ايكوالز الاوبوزيت اوفر الادجيسنت. يعني دي مش ثابته، الثابت انها اوبوزيت اوفر ادجيسنت، اللي مش ثابت اي بي وبي سي. اي بي عندي هنا بتمثل بالنسبه للانجل سي هي الاوبوزيت، والبي سي بتمثل بالنسبه للانجل سي الادجيسنت، عشان كده كتبتهم كده. وابتدي اعمل سبستيتيوت. يعني انا عارف اللينث بتاع اي بي اللي هو 39 واللينث بتاع بي سي اللي هو 62. طب يا مستر انا عملت ايه؟ هل انا عملت 39 اوفر 62 طلع كده؟ تمام؟ تمام. وممكن ما اعملهاش، مش هتفرق معايا انا كده كده ممكن زي ما هي كده. لو انا اتعلمت برضو ان انا لو عندي تاني الانجل او ساين او كوساين بتاعت الانجل وعايز اعرف الميجر بتاع الانجل نفسها، هستخدم الكالكوليتور عن طريق ان انا هدوس شيفت وبعدين الفانكشن دي اللي هي تاني، يبقى شيفت تان، فبعمل الانفرس فانكشن بتاعتها، وبالتالي يبقى ميجر انجل سي. جت هنا ازاي؟ كل اللي انا عملته كتبت الرقم ده 39 ديفايدد 62 ايكوالز، طلع رحت دايس شيفت تان. شيفت تان هي بتظهر تان نيجاتيف 1 على الكالكوليتور، وادوس انسر شيفت تان انسر، وادوس ايكوال شيفت تان انسر وايكوال، ثم كوما في الاخر عشان تكتب لي الانجل بالشكل بتاعها. فطلعت لي ان ميجر انجل ايه، سوري، طلعت انجل سي 32 ديجريز و10 مينتس و17 سكندز. اظن سهله. وبكده بقيت انا عارف انجل سي في الرايت تريانجل. فاضل لي الانجل الثانيه، ودي طبعا كنا عارفين ان هم كومبلمنتري مع بعض، يعني مجموعهم 90 هم الاثنين التو اكيوت انجلز دول.
فلو جبت واحده انا اقدر اجيب الثانيه ب 90 ماينس الرقم اللي انا جبته. بكتب 90 ماينس 32 degree 10 minutes 17 seconds، هيطلع الاجابه برضه ادوس كوما او هي بتظهر لوحدها. تمام. ودي ازاي انا كتبتها على الكالكوليتر. تمام. وبكده فاضل لي السايد الثالث. السايد الثالث بقى يجي ازاي؟ والله اي سؤال عندي تو سايدز وعايز اجيب السايد الثالث في الرايت ترينجل، عندنا طريقتين. انا ممكن استخدم ساين زي ما الكتاب بيستخدم ساين اي انجل وليكن الانجل سي. تعالوا نبص كده تاني في الترينجل. ساين الانجل سي تمام ايكوالز الاوبوزيت اوفر الهايبوتنيوس. الاوبوزيت اللي هو اي بي اوفر الهايبوتنيوس اي سي. تمام. يبقى اعملها ازاي؟ اقول كده ساين سي بتساوي اي بي اوفر اي سي. طيب الساين الانجل سي يعني ساين 32 degree 10 minutes 17 seconds equals 39 اللي هي الاي بي في السؤال جيفن، واي سي ما اعرفهاش، وهعمل كروس برودكت. او هنا الشطاره انا اعمل ايه؟ لما يكون دايما المجهول في الدينومينيتور تحت بدلوه مع اللي لوحده دوت، يعني اي سي لوحدها، اي سي تبقى لوحدها واحط تحت ساين 32 degrees 10 minutes 17 seconds. تبديله بسيطه هتعرفني الاي سي. وانتوا بتكتبوها على الكالكوليتور ما تنسوش تقفلوا البراكت تحت عشان الكالكوليتور ما تشتمش. طيب هل في طريقه ثانيه؟ طبعا في طريقه ثانيه. اي رايت ترينجل معايا تو سايدز اقدر اجيب الثالث عن طريق بايثاغورس ثيرم. اقدر اجيب السايد الثالث عن طريق بايثاغورس. ازاي؟ والله انا معايا التو ليجز العاديين اللي هم الاوبوزيت والادجيسنت، فاضل لي هايبوتنيوس. اقول والله بخطوه واحده روت 39 باور 2 واحط بلس 62 باور 2 وادوس ايكوال كده انا عرفت الهايبوتنيوس على طول من غير ما اعتمد على الانجل. تمام. طيب هو بيسالك هنا هل ممكن نستخدم طرق ثانيه عشان نجيب، او نستخدم فانكشن ثانيه you can use to find the length of AC. طيب يعني اي فانكشن ثانيه عشان اجيب الاي سي. انا استخدمت الكوزاين الساين، ممكن استخدم الكوزاين. تمام. طيب can you use the hypotenuse the Pythagorean theorem؟ ايوه ده لسه عاملينه دلوقتي حاليا بجاوبنا على السؤال الثاني. which do you prefer؟ والله كل واحد برايه، بس انا بالنسبه لي I prefer Pythagorean theorem عشان هي بالنسبه لي ادق، لان انا ما اعتمدتش على الانجل اللي انا جبتها. تمام. ولكن الثانيه هتطلع نفس الاجابه، الفرق هيبقى في ديسيمال بسيط جدا ومش فارقه معايا. طيب نشوف ده تراي باي يور سيلف. يا ريت توقف الفيديو حاول تحل تقريبا نفس الفكره. عندي تو سايدز وانت هتجيب الثالث ببايثاغوريان او باي بالطريقه، نفس المثال نفس السؤال تاني هنا بنفس الطريقه بالظبط. ودي كده نقول دي الفكره الاولى في الدرس. طيب بعد كده الفكره الثانيه بيقول لك solving right angle triangle given the length of its sides and the measure of one of its acute angles. طيب نشوف في السؤال دوت بنقول يا جماعه solve the triangle ABC right angled at B where measure angle C 62 ادي واحده من الاكيوت، و AB ده side في التريانجل 16 سنتيمتر. السؤال بيقول approximate the result to the nearest hundreds. طيب الاول مبدئيا انا قلت الرسمه الكروكي بتاعتي الجميله رايت تريانجل جميل زي دوت، عنده رايت انجل ات بي. تمام. رايت انجل ات بي وعندنا اي بي جيفن 16 والانجل سي ب 62 وسولف ذا تريانجل يعني اي حاجه unknown هنجيبها كده. انا محتاج هنا في السؤال دوت اكيوت انجل، ودي طالب في رابعه ابتدائي عندنا يقدر يجيبها لنا حالا. تمام. ثم عندنا تو سايدز ما اعرفهمش، نعرف واحد والتاني ان شاء الله بايثاغورس او بايثاغوريان ثيرم تقدر تساعدنا في الموضوع دوت. طيب نبتدي بالخطوه الاولى قلنا بتاعت سنه رابعه measure angle A equals 90 degree minus 62 اللي احنا اتفقنا ان هم الاثنين acute دول complementary يعني مجموعهم 90 او 180 minus 90 plus 62 في براكت هيطلع نفس الاجابه. وعرفنا كده حاجه من اللي علينا واتبقى لنا تو سايدز. طيب نركز بقى دلوقتي السايد لو انا عايز ابدا اجيب السايد بي سي مثلا، بي سي والجيفن سايد اللي هو اي بي هما الاثنين يعتبروا ايه بالنسبه للانجل سي اللي هي جيفن اللي عندي 62. لو بصيت كويس هنا على الرسمه هنلاحظ ان بالنسبه للانجل سي السايد اي بي دوت اسمه اوبوزيت سايد في وشها اهو يبقى اوبوزيت. طب والمطلوب بي سي دوت بيمثل لها ايه؟ بيمثل لها adjacent side يبقى ده اسمه adjacent. طيب
ايه ده؟ ايه الكلمه او الفانكشن ريشيو تريجونومتريك ريشيو او فانكشن اللي بتربط الاوبوزيت بالادجيسنت؟ زي المثال الاولاني صح، التان. يبقى اقدر اقول دلوقتي حالا تان الانجل سي ايكوالز الاوبوزيت اوفر الادجيسنت، يعني اي بي اوفر بي سي، وهو ده اللي مكتوب هنا وابتدينا بيه. يلا نعمل سبستيوت باللي عندنا. الانجل سي انها 62، يا ريت كله يركز مع الماوس. الانجل سي اللي هي 62. طيب والاي بي جيفن عندي في السؤال 16. طب والبي سي ما اعرفوش، ومتعلمين في السؤال اللي قبليه يا ناس في خطوه واحده. لو عايز اعرف بي سي، هو بي سي دوت مش قاعد في الدينومينيتور تحت؟ طب نبدل ما بينه وبين ال 1062. وما تنساش تقفل البراكت اللي الكالكوليتر هتفتحه هنا. يبقى بي سي على طول ايكوال 16 اوفر 1062. تمام؟ ايكوالز اللي طلع اهو. طب هو قال لي ابروكسيميت تو نيرست هندردز، يعني عايز رقمين بس بعد الديسيمال بوينت، والتالت ده هيترمي، وعشان هو رقم سترونج كده وكبير ومن اول 5 يزود لي واحد على الزيرو دوت، تبقى 51، وهي دي تبقى 8.51. طيب جبنا السايد دوت، يا ترى السايد دوت اجيبه ازاي؟ قال له والله ترجع تاني. عايز تستخدم بايثاغوريان؟ ماشي. طب عايز تستخدم حاجه غير بايثاغوريان؟ انا دلوقتي المره دي عايز استخدم حاجه غير بايثاغوريان. اقول والله الانجل الجيفن برضه 62 اللي في وشها دوت اسمه اوبوزيت، والسايد المطلوب اسمه هايبوتنيوس. الاوبوزيت والهايبوتنيوس اتجمعوا مع بعض عند الساين، يبقى يلا نستخدم ساين سي ايكوال الاوبوزيت، بص على الرسمه اللي هو اي بي اوفر الهايبوتنيوس اي سي. تمام؟ اعمل ايه؟ سبستيتيوت، ادي ساين 62 اللي موجوده جيفن ايكوال 16 جيفن اوفر اي سي، ابدل الاي سي مع الساين عشان هو في الدينومينيتور. يبقى سيبك من الخطوه ديت، احنا نخش على طول على اللي بعديها اهي. اي سي ايكوال 16 اوفر ساين 62 ديجريز ايكوالز، طلع الرقم دوت ابروكسيميت تو نيرست هندردز، رقمين بس. طب الثالث قال لي ده رقم ضعيف خالص، ده 1 تحت الفايف اسمه ضعيف، 0 او 1 او 2 او 3 او 4 ضعيف، ارميه ولا تزود حاجه، يبقى الاجابه 18.12 سنتيمتر. طيب نفس الفكره، تراي باي يور سيلف، معاك مسالتين، وقف الفيديو وحلهم وحاول تطبق على الكلام دوت، امشي نفس الخطوات بالظبط. طيب ننتقل بعد كده في حاجه كده، سؤال بيقول لك can you solve the right angle triangle given measure of its acute angles؟ فكر كده، بيقول لك تقدر تحل right triangle لو معاك بس الاكيوت انجل؟ والله للوهله الاولى الناس تتسرع وتقول اقدر يا مستر، مش هيبقى معايا ثلاث حاجات، الرايت انجل والاثنين الاكيوت او الاثنين الانجلز؟ طب فكر كده، انا ممكن ارسم نفس التراينجل، تمام، عنده اكيوت انجل 30 والثانيه 60 ورايت انجل، وارسمه بمقاسات مختلفه، صغير وكبير. افتكروا السيميلاريتي، ده بيبقوا سيميلر لكن مش ليهم نفس السايد لينس. يبقى اذا اجابه السؤال دوت لا، ما اقدرش ان انا احل لو انا معايا الانجلز بس، لازم يبقى معايا اتليست وان سايد. طيب المساله دي ابلكيشن، يعني ربط الموضوع ببعض، واحنا دلوقتي بنشرح في التريجنومتري، وبيقول لي حاجه كده في الجيومتري، بيقول لي ايه؟ a circle of radius 7 cm a chord was drawn in its opposite او on it opposite to a central angle. A chord was drawn on it، okay، او in it opposite to a central angle، يعني كورد اترسم قصاد central angle of measure 110. هو بيتكلم عن central angle اللي درستوها في ثالثه اعدادي، اللي هي الانجل ام كلها AMB. calculate the length of this chord، يعني عايزين نعرف اللينس بتاع AB to nearest thousands. طيب بسيطه، انا هرسم سيركل اهي زي ما هو قال. بيقول لي اترسم فيها كورد، ادي الكورد، رسمت السنترال انجل بتاعته اللي هي اي ام بي، وصلتهم يعني بالسنتر. الراديوس بتاعها 7، يبقى الاخ دوت 7 والاخ ده 7. تمام؟ بعد كده بيقول لي عايزين نحسب اللينث بتاع اي بي. احنا ما اتفقناش على كده يا مستر، الدرس اسمه solving right triangle. ايه بقى اللي هيخلينا نحل سؤال زي دوت؟ لو تركز بقى ان انت درست في ثالثه اعدادي، لو نزلت من هنا التيتيود او بيربنديكولار، يعني من السنتر هنا على الكورد دوت، البيربنديكولار دوت بيعمل بايسكت للكورد ده، تمام؟ يعني بيخلي اي دي قد دي بي، يبقى وكمان
بما ان دوت ايسوسيلس تريانجل زي تاني اعدادي، الانجل اللي هنا اللي هي اي ام دي ايكوالز الانجل بي ام دي ايكوالز الميجر. طب حلو جدا، يبقى انا اول حاجه هوصل ده هنزل ام دي ده بيربنديكولار، هو لوحده هيروح. هستفيد من ثالثه اعدادي ان البيربنديكولار بيعمل بايسكت للكورد، هيقسمها نصين زي بعض. التو تريانجلز دول مبدئيا كونجرنت لبعض، هم نفس الشيء. فاذا انت حضرتك بقى مطلوب منك دلوقتي ركز في رايت تريانجل واحد عشان يا شاطر يبقى زي عنوان الدرس بتاعنا solving right triangle، وحاول تجيب الجزء الخاص اللي هو AD اللي هو نص الكورد AB. يبقى انا عشان اجيب اللينث اوف AD، عشان اجيب اللينث اوف AD هعمل له ملتبلاي باي 2 في الاخر كده، يبقى انا عرفت الكورد كله. واظن كده بقى سؤال بسيط جدا عباره عن انا عارف، اوعى تنسى ان MA كله MA اصلا ده جيفن اللي هو الراديوس اللي في السؤال ب 7، يبقى انا عارف الهايبوتنيوس ب 7 وواحده من الاكيوت ب 55. والمره دي انا مش عايز سولف كامل، مش عايزك تقعد تحل لي المساله كلها، لا انا مجرد بس انا عايز اعرف هنا ان اي دي دوت بكام. يبقى انا عايز حاجه واحده بس من سولفنج رايت تريانجل، انهي واحده؟ تعالوا نشوف. دلوقتي نركز في التريانجل اي ام دي بس. عندنا التريانجل اي ام دي عندنا اكيوت انجل 55، السايد المطلوب قصادها اسمه اوبوزيت ليها في وشها، والسايد الجيفن اللي هو ام اي اللي هو الراديوس دوت هايبوتنيوس. يبقى انا معايا اوبوزيت وهايبوتنيوس، اوبوزيت وهايبوتنيوس. طب وبعدين اعمل ايه؟ قال لي والله ايه اللي بيجمع الاوبوزيت والهايبوتنيوس؟ ايوه الساين بتاع الانجل، ساين انجل اروح كاتب كده ساين اسم الانجل اي ام دي اللي هي انجل ام الصغنطوطه ديت 55 ساين اي ام دي ايكوالز الاوبوزيت اوفر الهايبوتنيوس. طب الاوبوزيت في السؤال ده مين؟ اي دي. طب الهايبوتنيوس مين؟ اي ام. تمام؟ اعمل سبستيتيوت الاي ام دي الميجر بتاعها 55 ديجريز، والاي دي اسيبه زي ما هو اي دي، والاي ام اهو ده جيفن هو ده سوري ده الريكوايرد اي دي، والاي ام اللي هو 7 في السؤال. طيب بعد كده هعمل هنا بقى المره دي خدوا بالكم بقى اي دي المطلوب موجود في النيوميريتور فوق، هل ينفع ابدله؟ لا ما بيبدلش، ده بقى تعمل كروس برودكت على طول. يعني الاي دي في خطوه واحده ايكوال 7 تايمز ساين 55 ديجريز، 7 تايمز ساين 55 ديجريز، يبقى البرودكت بتاعنا هيطلع الاي دي طلع بالرقم دوت. وعايز تونيرست ايه؟ تونيرست 1000. طب ما تستعجلش، سيبها على الكالكوليتر زي ما هي، ما تكتبهاش، سيبها كده على الكالكوليتر. مش احنا اتفقنا اللي جبناه دوت اي دي ده نص الكورد اللي انا عايزه؟ اعملها تايمز 2 على الكالكوليتر، هتطلع ان اي بي كلها بعد ما عملت تايمز 2 طلع بالرقم دوت اللي هو 11.468 and so on. اعمل بقى دلوقتي approximate to nearest 1000، يعني ثلاث ارقام اسيبهم، الرابع ده رقم ضعيف سيبك منه، اشطب واشطب كل اللي على يمينه مالناش دعوه بيه، يبقى الاجابه 11.468 سنتيمتر. سؤال جايب لك هنا try by yourself، حاول تحل انت، ولو ركزنا شويه كده في السؤال دوت هساعد مساعده خفيفه كده. افتكر في ثالثه اعدادي ان دي كنا بنسميها inscribed angle in a semicircle، inscribed angle in a semicircle، ودي كانت رايت يعني الميجر بتاعها 90. طيب اي سي في السؤال دوت جيفن ان هو ب 12، يبقى انت معاك اهو يلا رايت تريانجل، معاك لاين او سايد فيه 12، معاك انجل 37، والسؤال بيقول find the length of the radius. اتشطر بس انت هات لنا length of diameter عفوا length of diameter ثم هتعمل له divided 2. برضو ده تمرين تاني انا اسف جدا، تمرين تاني check your understanding، بيشوف انت فهمت الكلام دوت ولا لا. سؤالين كده نحاول نحل عليهم، تمام؟ وبكده يبقى خلص الدرس الاول عندنا. الاكسرسايز موجود عندكم في الكتاب، ولكن انا هحاول اعديه بس كده عشان لو حد عنده اي سؤال بص عليه كده، سكرين شوت طبعا. هنلاقي ان الاكسرسايز كله على نفس الافكار اللي عملناها. طب يا مستر الاسئله اللي زي دي احلها ازاي؟ هنا في الاسئله اللي زي دي نحاول
واحنا بنحل دي معموله بالراديان، وانت درست ازاي تحول الراديان تمام الى ديجري او اللي هو 60 ديجريز يعني. فانت ممكن تحولها لديجريز وتحل عادي تمام. او بس يا ريت ما حدش يتلخبط في الاول دوت، انت ممكن تحول الكالكوليتور بتاعتك لنظام الراديان، فلو كتبت عليها الانجل بالطريقه ديت هتقدر تحسب لها الساين او الكوساين او التان بنفس الطريقه تمام. ولكن شوف انت اللي هتعرف تعمله، مفيش مشكله، يتحول دي عادي جدا زي ما اتعلمت تحولها لديجريز تمام، ديجريز ومينتس وسكندز، يا اما تحول الكالكوليتور بتاعتك للراديان، بس ما تنساش يا حلو تبقى ترجع تحولها تاني. طيب السؤال اللي بعد كده ده يطلب منك رسمه بسيط برضه مفيش حاجه، تراينجل ارسم وارسم بيربنديكولار. هو بيحاول يوصل لك ان الدرس بتاعنا الرايت تراينجل، فلازم تحل الرايت، ما تقبلش تحل غير لما يبقى معاك رايت تراينجل. السؤال اللي بعده برضه السيركل، السيركل هنا كورد، يبقى يا اما هننزل بيربنديكولار يا اما زي الافكار اللي تعرضنا ليها. واتمنى تكونوا فهمتوا ولو جزء بسيط من الدرس. الدرس عشان تقول عليه فهمت لازم تحل كل الكلام اللي معاك دوت. وان شاء الله يسعدني لو حد بعت لي انه عايز يستفسر عن حاجه، وان شاء الله نلتقي في درس جديد باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.